We're going to start by recitation of البيقونية، المنظومة البيقونية في مصطلح الحديث. سيلقيها ابني السيد إدريس اليعقوبي إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسل وذي من أقسام الحديث عدة وكل واحد أتى وحده ووجه الصحيح وهو متصل إسناده ولم يزد أو يعد يروي عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله والحسن المعروف فوق وغدت رجاله لا كالصحيح استمرت وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقسى من كثر وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابع هو المقطوع والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فمتصل مسلسل قل ما على وصف أتى مثل أبا والله أنبأني الفتى كذاك قد حدثني قائما أو بعد أن حدثني تبسما عزيز مر اثنين أو ثلاثة مسهور مروي فوق ما ثلاثة وعن كعن سعيد عن كرم ومبهم ما فيه راو لم يسم وكل ما قلت رجاله على وضد هذا الذي قد نزلا وما أضفته إلى الأصحاب من قولي وفعلي فهو موقوف جبين ومرسل منه الصحابي سقط وكل غريب ما روى راو فقط وكل ما لم يتصل بحالي إسناده منقطع الأوصال والمعلم الساقط منه اثنان وما أتى مدلسا نوعان فالأول الإسقاط للسيف وأن ينقل عمن فوقه بعنوان والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه بما به لا يعرف وما يخالف ثقة به الملا الساد والمقلوب قسمان تلا بدال راو ما براو القسم وقلب اثنان لمتن قسم وفعل ما قيدته بثقتي أو جمع أو طرح على روايتي وما بعلته مضن أو خفى وعلل عنده قد عرفا وذو اختلاف سند أو متن مضطرب عند أهيل الفن ومدرجات في الحديث ما أتت من بعض ألفاظ الرواة اتصلت وما روى كل قليل عن أخيه مدبج فاعرفه حقا وانتفه متفق لفظا وخطأ